Hi، انا رويا، ال marketing manager ب BMB Group. بحب اقول لكم اول شيء اهلا وسهلا. اليوم حنبلش tour بال factory. نحن basically معمل شوكولا وحلو عربي صرنا تقريبا من 2007. وبدي اخبركم انه نحن عن جد اطيب بقلاوه بال Middle East كله، فهلا اليوم رح نفرجيكم كيف نحن بنعملها. اهلا وسهلا. Hello، انا انطوني، انا export sales manager ب BMB اللي هي baklawa made better. نحن we are the home of Lebanese baklawa. BMB بلشت بال 2007، كانت a very small factory، كانت mainly chocolate trading و ingredients trading، وبلش المشوار هونيك from small kitchen. بلشت تعمل its own بقلاوه brands، واليوم صارت BMB one of the biggest factories in the region. عم نحكي تقريبا ب 130 الف square feet، فوق ال 1000 employees، كل شغلتهم وعملتهم يوصلكم the best quality of بكلاوة، Lebanese بكلاوة and Arabic sweets. اني فوت على معمل حلم، حلم كبير. بحب كثير معامل الاكل، وبعتقد بهيدي السفرة من اكثر شغلتين حبيتهم، ساعة الواحد بيقول حلو عربي بيقول اكيد فستق، وتبلش القصة من هون، من هون لجوا. ببلش بدق بالايد، حبه حد الحبة لما يطلع الا the best quality ever. من هون ومنقلب. بس بدي اقول لك انه نحن موجودين بمعمل بنصنع تقريبا 15 طن بقلاوه بالنهار. عم تتخيل اليوم البقلاوه تبعنا صار فيكم تاكلوها بكل ال GCC، بكل ال Middle East، امريكا، استراليا، South Africa. كنت بفكر بشوف معمل ما فيه احساس، كنت بفكر بشوف معمل فيه بس مكانات، طلع لا، فيه معمل في اكثر من 100 شخص وراي عم بيشتغلوا وحده وحده، ايد بايد. يعني مع مزبوط انه يمكن واحد من اكبر معامل بقلاوه بالعالم، بيوزع اكثر من 30 بلد، بس كل حبه فيكم تعرفوا انه في اكثر من شخص عملها، حط فيها احساسه، حط فيها نفسه، بالاخر من هيك بيطلعوا كلهم مثل بعضهم، بس اول ما تاكلوهم بتحسوا انه فيهم احساس human being وراهم، وهذا الشيء اللي بلفت النظر. البرمة بتكفي من محل لمحل لمحل، فعلا شيء جنون. يعني انه انا الصحن معي بده يمكن 3 ايام شغل، هون بيعملوا صحن كل 5 دقائق، وبعد ما فتنا محل الطبخ، يلا من اوضة لاوضه لاوضه والبرمه بتكفي. تخيلوا بس عندكم تمر جوا، cinnamon و speculoos بالنص. شفنا كل ال process بس ما شفنا الاساس اللي هي العجينة. طلعوا وراي الابيض وين ما كان، حاسس حالي عم فوت هلا على محل ورح نلعب، يمكن نصير كلنا اكبر ابيض واكبر 20 سنة، بس اخر همي. يلا من هلا بنفوت لجوا وين الاساس ببلش. بتبلش قصتنا بعجينه، تخيلوها منقوشه، بس مش منقوشه، يمكن 10 او 20 منقوشه فوق بعضهم، وبيناتهم نشطة ما يلزقوا على بعضهم، عجينه فوق عجينه فوق عجينه، كلهم سوا بفوتوا، طب اخر يطلع لكم البقلاوه اللي هي مثل pâte feuilletée رقيقه وتقريبا بتلالي. اوبيليكس، اوبيليكس هو صغير وقع بطنجره مثل هيدي كانت كلها قطر، شرب القطرات وصار هالقد، يعني بعتقد رح اعمل مثله. بتتخيلوا حالكم عم بتنطوا بطنجره هالقد كبيرة وكلها فيها قطر؟ اخوات، جنون. هون الروايح بتاخذكم على محل ثاني. من بعد ما شفنا كل ال production صار وقت ينطبخوا. بيوصلوا من برا بينحط لهم سمنه، شوي كتير سمنه، هيدي هي الحلو عربي. بفوتوا على الفرن، من بعد الفرن بينحط لهم شوي كتير قطر، وبيطلع شيء غير شكل، بيقرش، بيفقع تحت السنان، وبيخليكم تسافروا على كل البلاد العربية اذا كنتوا قاعدين باخر الدنيا. بكون بالبيت عندي علبة بقلاوة وما بعرف نام كل الليل ناطر اوعى تاكلها. كيف صعب تكونوا موجودين بأوضة فيها 1500 صينية؟ عجينة انحشت، تصنعت، تغزت، انطبخت، تسقعت، وخلص ال process تقريبا كله سوا بده اكثر من ساعة. فت لجوا وما عبالي فل، مش معقول اجواء، حاسس حالي كانه اخذت ولد على ديزني لاند. هلا من بعد ما شفتوا كيف عملنا البقلاوه رح نفرجيكم كيف بنعبيها بقلب ال boxes لحتى تصير ready لتنشحن لبرا. أنطوني، أهم شيء ما خبرناك اليوم اللي عنا إياه هو شيء كثير مميز، بقلاوة with no added sugar. اهلا وسهلا فيك. My name is بلال، انا صاحب الشركة، شركة B&B لبناني. اسسنا الشركة من 14 سنة وحابين نفرجيك كل ال brands اللي عندنا اياها اليوم. فينا نخبركم عن القصة أكثر بكثير من حلو عربي، حلو عربي دقته fresh ولا أروع من هيك، بس في brands تانيين وبعد أكثر. وفيني أقول لكم one of the best حمص I've ever had. أنا مش فالل من هون قبل ما توعدني إنه بعد رح أبرم كل المعامل. وحدة وحدة، we'll go together. Deal. يلا see you next time. اليوم بقلاوة how it's made to the world from UAE to the world، بس لبنانية الشباب. Very proudly. المرة الجاية بنصور كل الباقي. يلا goodbye, see you next time.